اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني